مساء الفل. النهارده هنتكلم عن افضل 10 اغاني لتامر حسني، بس ما خدوش حقهم. ولا اقول لكم بلاش ما خدوش حقهم دي، يعني كان لازم يتصوروا قبل اي حاجه. لما بقول ما خدوش حقهم بتكلم في وقت نزول الالبوم، مش دلوقتي، لانه دلوقتي اي اغنيه لاي مطرب كبير هي ناجحه. تتفق او تختلف مع تامر حسني، بس هو ظاهره من شكل لستايل لتسويق لطريقه غنى حتى دخوله السينما، كان دايما في تحدي مع نفسه وكان بيكسب الرهان، والدليل انه دلوقتي من افضل 3 مطربين ممثلين في مصر. انا مش هتكلم بترتيب الالبومات او بالسنه، هتكلم باسم الالبومات والاغنيه اللي ما خدتش حقها او كان لازم ان هي تتصور وقت نزولها. لو جينا نتكلم على البوم حب، في اغنيه كانت عجباني شخصيا وبالنسبه لي كانت لازم تتصور، وهي واخيرا خدت بالي ولا كان يخطر على بالي، وانا برضه بقول كان مالك نظراتك مش طبيعيه. يا نيانا من كلمات نبيل معتوق والحان محمد رحيم. على فكره الاغنيه ما نزلتش في الالبوم، نزلت بعد كده، بس كانت تابعه لالبوم حب. البوم عيش بشوقك من افضل البومات تامر حسني، وفي اغنيه دراما كان نفسي فعلا يصورها، هي نجحت بس كانت لازم تتصور. كان قلبي سر وشعور جديد والعين ما بتبصش بعيد. 8 اختيار كلمات صبر كمال، الحان شريف بدر. البوم اخترت صح، الاغنيه اللي كنت فعلا مستنيها ان هي تتصور لانها كانت اغنيه دراميه من الطراز الاول، وهي انا ودعت كتير في حياتي من غير ما احس باي جرح. اخترت صح، كلمات بهاء الدين محمد والحان تامر حسني. البوم قرب كمان كل اغانيه تقريبا ناجحه، بس في اغنيه كانت مختلفه جدا على تامر في الوقت ده، بياخدنا حنين ويجيبنا حنين، ايام بتعدي وكل يوم بنشوف كتير. ايام زمان، كلمات جمال الخولي، الحان محمد يحيى. البوم هعيش حياتي، كان في اغنيه في الالبوم ده بالنسبه لي كانت مختلفه وكان قصتها جديده وغريبه، حتى اسمها كان غريب. عارفه ايه اللي اخرني واللي كان مسهرني؟ خنتج امبارح، كلمات والحان تامر حسني. البوم اللي جاي احلى، اللي جاي احلى في اغنيه نجحت بس ما خدتش حقها قوي، وبرده لو كانت اتصورت كانت هتبقى حلوه قوي. اجمل هديه، كلمات امير طعيمه، الحان تامر علي. البوم يا بنت الايه، الاغنيه دي بحبها جدا برغم ان هي ما كسرتش الدنيا في وقتها طبعا، لكن كنت شايفها ممكن تتصور، وهي مشتاق ايه يا ابو شوق ما تروق ما صح صح حبه وفوق. سيب الحب، كلمات امير طعيمه، الحان خالد عز. البوم عمري ابتدى، عمري ابتدى كان فيه اغنيه ما نزلتش في الالبوم بس نزلت بعد كده على اليوتيوب وكانت تابعة للألبوم. الأغنية دي لو كانت اتعملت كانت تبقى من أهم أغاني تامر حسني. في رحلة الحياة محدش له زي وقطعي التذاكر. رحلة الحياة من كلمات أيمن بهجت قمر وألحان وليد سعد. ألبوم بحبك أنا، أغنية كده زي ما أنا بقول مرت مرور الكرام، بس ده كان أول تعاون بين تامر حسني وعمرو مصطفى وآخر تعاون لحد دلوقتي، والأغنية هي أنا اللي قلب جرح وحبيبه خدوا منه اللي راح. كلمات نصر محروس والحان عمرو مصطفى. البوم عناية بتحبك، واحد من افضل البومات تامر حسني في تاريخه، وفي اغنيه بحس كده ان كلامها خفيف وكانت ممكن برضو تتصور كليب بستايل وطريقه تامر. وما دام انت شايفه كده قصارى لعشقك ضيعت سنين معاكي. ربنا يوفقك، كلمات امير طعيمه والحان محمد يحيى. وكده خلصت الفيديو الصغير ده. لو عجبك المحتوى بشكل عام، لو انت على اليوتيوب اشترك في القناة وفعل الجرس عشان تبقى اول واحد تشوف فيديوهاتي، لو انت على الفيسبوك شير ولايك وفولو. سلام.